كيف تختار تخصصك الطبي؟ محاضرة يلقيها الدكتور أيمن عبده، فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سعيد جدا الحقيقة بأن أكون معكم اليوم، وأنا شخصيا استفدت كثير من المحاضرات ومن الخبرات اللي قدمت، ويعني تمنيت في لحظة كذا أني أكون يقدر لي أني أعيد بعض الاختيارات اللي اخترتها حتى التجارب. لو الإنسان يتذكر حياته أو الماضية ويحاول يتأمل في حياته المستقبلية، يجد أنه في حوالي 3 أو 4 قرارات أساسية في حياته هتؤثر تأثير كبير جدا على مستقبله. أنا أعتقد أن من أهم هذه القرارات هو قرار اختيار التخصص. يعني كلنا تمقلبنا خلاص ودخلنا كلية الطب، فما في يعني مجال أن الواحد يغير. لكن الآن السؤال هو إيش التخصص اللي أنا هكمل فيه، وإيش المجال اللي أنا هستمر فيه طول عمري. مشكلة القرار هذا الحقيقة إنه قرار صعب. أنا في وجهة نظري إنه يمكن هو أصعب أو أهم قرار يمر على الإنسان في حياته. السبب كالتالي: أولا هذا قرار مصيري. يعني هكلمكم أنا في نهاية البرزنتيشن على إذا كان قرار خطأ إيش تسوي، لكن في الحقيقة الآن في ظل الضغط في برامج القبول وبرامج الزمالات ما هو سهل الإنسان يغير تخصصه، فهو قرار بسيط جدا. الخيارات كثيرة، يعني يمكن أساتذتنا والجيل اللي قبلنا كان يعني باطنة، جراحة، أطفال، تخصصات محدودة. الآن التخصصات كثيرة جدا ومفتوحة، ويوجد برامج داخل المملكة وخارج المملكة، ويوجد برامج أكاديمية وغير أكاديمية، فالموضوع صار أصعب من أول. المعلومات قليلة الحقيقة، مو كل واحد يتاح له فرصة زي اليوم إنه يسمع معلومات عن التخصصات. وخبراتكم قصيرة، يعني معظم الناس اللي اختاروا التخصص يكون ممكن قضى يعني 5 أسابيع، قضى فترة أقل، سمع عن التخصص، ما جرب التخصص تجربة حقيقية. اليوم بدي أكلمكم كذا باختصار عن بعض الطرق اللي الناس تختار فيها تخصصها. هنتكلم عن العوامل المؤثرة في اختيار التخصص، الخطوات اللي أنا أقترحها لكم إنه كيف تختاروا تخصصكم، ومتى أنسب وقت، لأنه أنا أعرف إنه المجموعة فيها ناس من سنة 3 وناس سنة 4 و5 وفي أطباء امتياز وغيره. وإذا حصل إنك اخترت تخصص شعرت بعد فترة إنه خاطئ، إيش ممكن تسوي؟ أهم نقطة أنا أبغى أوصلها لكم اليوم إنه لا يمكن إنه يكون في أحد غيرك يصنع لك هذا القرار. هذا قرار شخصي لك، مهما استشرت، مهما استخرت، مهما فكرت، في النهاية القرار هو قرارك. فاليوم فقط أنا هديكم بعض المبادئ أو بعض الأفكار، لكن القرار هو قرارك أنت في الأخير. كيف يختاروا الناس؟ وهذه طرق بصفة عامة ما نبغى نقول عنها صح وخطأ، نبغى نقول كذا كثير من الناس يختاروا. في بعض الناس كسالة يقول لك أنا بختار الأسهل، أنا أبغى تخصص ما في قراية، أبغى تخصص دوام قصير، ما في مناوبات، زمالة قصيرة، إذا في 2 سنين، إذا في سنة، إذا في 6 شهور، كل ما كان أسهل أفضل. واحد يقول لك أنا أبغى أكون مشهور، يعني أنا أبغى أكون من التخصصات اللي لها قيمة عند الناس. وأنتم عارفين إنه بغض النظر عن قيمة الإنسان كطبيب في فروقات في شهرة الأطباء. واحد يقول لك أبغى أكون تخصص نادر بحيث ما في أحد يجي ينافسني، ولا يجيني بكرة واحد يأخذ علي يعني السمعة، ولا يأخذ علي السوق، ولا الله أعلم كيف الناس تفكر. في ناس كثير يبغوا فلوس، وأعتقد أن هذا هدف يعني منطقي جدا. واحد
يبغى التخصص اللي فيه فلوس أكثر. في واحد يقول لك أنا أبغى مستشفى معين، أنا جدا معجب بالمستشفى الفلاني، أبغى أكون في هذا المستشفى فقط، وبالتالي لن أدخل إلا تخصصات موجودة في هذا المستشفى. واحد يقول لك أنا أبغى البعثة، يعني أي تخصص في بعثة أنا هروح، وأي تخصص ما في بعثة ما هروحه بغض النظر عن أي شيء آخر. بعض الناس عندهم exclusion وبعض الناس عندهم inclusion، يقول لك فقط هو هذا، حتى لو أعيد وأدخل 500 مرة أحاول ما هدخل إلا هذا التخصص. في واحد ثاني يقول لك أي تخصص إلا هذا التخصص، فباي exclusion يعني. وفي واحد يقول لك إني أنا أبغى اللي الوالدة والوالد يبغاه. وطبعا سمعنا اليوم تجربة الدكتور وليد، ولكن أنا حقيقة ما أؤيد هذه التجربة. يعني أعتقد إنه بر الوالدين ما هو بالضرورة يكون في اختيار التخصص. يعني الإنسان يستطيع يبر أبوه وأمه في أشياء أخرى كثيرة غير قضية اختيار التخصص، لكن هذا موضوع يعني قابل للنقاش. أنا أعتقد كل هذه الطرق طرق خاطئة، ما هي هذه الطرق المناسبة والصحيحة لاختيار التخصص. طيب إيش العوامل اللي تأثر في اختيار التخصص؟ عمر الإنسان مهم، ولو أنه ما هو عامل أساسي، لكن جنس الإنسان مهم. وهكلمكم في الآخر البرزنتيشن عن كون الإنسان ذكر أو أنثى يأثر على اختيار التخصص. الجغرافيا، واحد مثلا من مدينة جدة يبغى يستمر في جدة، في جدة ما في البرنامج الفلاني، أو في جدة ما توفرت له وظيفة فلانية، لكن هو ما بده يغير، فمضطر أنه يقعد في نفس المدينة. تصور عن التخصص، دراسات كثيرة عملت، ويمكن أشير لكم على واحدة أو اثنين، إنه التجربة اللي تمر فيها في التخصص هي التجربة اللي تقرر لك هل تحبه أو لا. اشتغلت مع ناس متميزين، مرت بتجربة كويسة، أخذت درجة عالية إلى آخره. هذه تجربة التخصص. لكن أيضا التصور عن التخصص، إنسان عنده نظرية إنه والله يا أخي الكاردياك سيرجز هذولا كذا لهم سمعة ولهم مكانة ولهم قوة، فهو تصور عن التخصص تصور إيجابي وبالتالي يختاره. لكن في عوامل نفسية أيضا. في ناس يحبوا يكونوا مع المرضى، يحب يرتبط بالمرضى ارتباط وثيق جدا، هذول غالبا لازم يشوفوا مرضى بشكل كبير، فمناسب جدا لهم أن يكونوا في الباطنة، في الأطفال، طب الأسرة، لأن هذه فيها احتكاك كبير من المرضى. اللي مستعجلين شوية ويبغوا نتائج سريعة، الجراحة مناسبة لهم، الإسعاف، الجلدية، التخدير، خلاص خدر المريض، يصحى المريض، انتهى، علاقته بالمريض انتهت. بعكس الباطنة مثلا هي علاقة طويلة. في ناس يبغوا التحدي، العناية المركزة، الإسعاف، الجراحة. إلى حد ما الناس اللي ما يبغوا يعملوا في تيم ورك كبير ممكن يناسبهم أكثر النفسية أو الباثولوجي. ولو إنه كنت أتكلم مع الدكتور الوهابي قبل قليل إنه لا، الآن صارت حتى هذه التخصصات فيها تيم ورك كبير جدا. فمثلا في النفسية أنت تحتاج المعالج النفسي، السايكوثيرابيست، تحتاج ناس يسوي لك أناليسيز، وتحتاج أنك أنت تفهم المشاكل الطبية للمريض. بس في عوامل نفسية في إنسان نفسه تحدد اختياره. في عوامل في التخصص، مثلا الدخل، عامل أساسي جدا في اختيار الناس تخصصاتهم، لذات في هذا العصر اللي صارت فيه قضية العمل في القطاع الخاص قضية مهمة. مدة التدريب، بلا شك إذا أنت عندك تخصصين كلهم بالنسبة لك نفس الحماس أو نفس الرغبة، وفي تخصص 5 سنوات وفي تخصص 2 سنين، بلا شك أنه أدفانتج أنك تأخذ التخصص اللي هو 2 سنين. عدد ساعات العمل معروف، مثلا جراح زراعة، مثلا زراعة كبد ولا شيء، هذا ممكن يكون عازم ناس وفجأة يكتشف أنه لمدة 2 يوم هو هيكون مشغول. هذا الشيء في إنسان ما يقدر يتحمله، ما يستطيع أن يعمل من غير استعداد. يعني ممكن الليل اللي قبله يكون ما هو نايم مضبوط، ولا يكون تعبان، يجي فجأة يكتشف أنه قدامه عملية 12 ساعة مثلا. هذا شيء بعض الناس ما يتحمله. وجود برامج تدريبية، ممكن واحد يقول لك واخي أنا مثلا برنامج، لا اسمه مثلا برنامج العيون قوي جدا أنا أبغاه، لكن ما قبلت، لكن أنا ما أخذ البرنامج اللي هو أنا ماني مقتنع فيه. أو هذا ينطبق أيضا على الابتعاث وغيره. سهولة الحصول على تدريب هكلمكم عنه، والمستقبل الوظيفي. أنا أبغاكم لما تختاروا التخصص ما تفكروا الآن، تفكر بعدين. معظم الناس يختار التخصص بناء على تصوره على الريزيدنسي، إنه 4 سنوات. يشوف طبيب مقيم في سنة ثانية كيف في الجراحة، يقول لك أنا هذا الجراح. مو صحيح. فكر في الجراح لما يكون عمره 40 سنة و50 سنة و60 سنة، هل هذه الحياة التي تبغى تعملها ولا لا؟ هذا الكلام ينطبق مثلا على طبيب إسعاف، الإمرجنسي ميديسين. بعض الناس متحمس يقول لك هذا الإسعاف جيد، لكن أنت فكر هل هتكون طبيب إسعاف بعد ما تكون عمرك 50 سنة؟ أنا ما بقول لا أو إيوه، أنا بس بقول إنه فكروا في المستقبل البعيد، ما هو فقط في فترة الامتياز. مثلا خلينا ندخل الآن في الكلام الدسم. هذه مثلا في أمريكا الدخول، متوسط دخول الأطباء، تجد في فارق كبير جدا بين الأورثوبيديك ومعليش دكتور فهد والسايكايترست. غريبة يعني، تقريبا نصف الدخل. فأنت لو اشتغلت 30 سنة
حتى يكون دخلك 3 يعني ضعفين دخل مثلا الفاميلي فيزيشن أو البيدياتريشن. هذه نقطة مهمة. وأما بالنسبة للسعودية فأنا أترك لكم يعني الدكتور باسم بيروتي هو اللي يعرف الشيء. طيب بالنسبة صعوبة التخصص، في صعوبات الدخول فيها صعب. مثلا أسمع ما أعرف لكن يمكن الدكتور مقبل يعرف، أسمع هنا مثلا العيون الجلدية هذه تخصصات صعب جدا إنك تلاقي فيها قبول. بالمقابل مثلا الفاميلي ميديسن الباطنة هذه تخصصات أسهل، هذه قد تكون نقطة بالنسبة لك. مثلا في أمريكا البلاستيك سيرجري، الأوبثالمولوجي، اليورولوجي، هذه تخصصات جدا صعب إنك تجد فيها أماكن. ساعات العمل، وهذه كانت مفاجأة لي الحقيقة، نجد أن أكثر الناس يشتغلوا في أمريكا هم الأوبستريشنز، الراديولوجيست، كارديوفاسكولار، جاسترونترولوجي، وأقل ساعات العمل في الإمرجنسي ميديسن والديرماتولوجي. هذه قضية مهمة طبعا تختلف من بلد لبلد ومن مكان لمكان. طيب ما هي الخطوات إذن اللي لازم الواحد يمر فيها عشان يختار تخصص؟ وأول وأهم خطوة هي تقويم ذاتك. لازم تعرف أنت يعني من أنت وماذا تريد. وهذه النقطة طبعا يصير فيها كلام نظري كثير. أنا ما هتكلم كلام نظري، هوريكم بالضبط كيف ممكن تقيم نفسك. Would you please tell me which way I ought to go from here? That depends on where you want to go. أساسية جدا. معظم الناس هو ما هو عارف إيش يبغى، بعدين يجي يستشير يقول لك دكتور إيش رأيك أدخل كذا ولا أدخل كذا؟ ما في جواب للسؤال هذا. هذا الكلام النظري الوحيد اللي هقوله. رسالتك في الحياة، ميولك، قدراتك، ظروفك، لازم تبدأ تفكر وتدرس نفسك وتعرف أنت إيش تبغى. لكن في أشياء تساعدك. هل أنت تبغى تكون سب سبيشالست، متخصص تخصص دقيق، ولا تبغى تكون عام؟ تبغى تكون عام يناسبك الفاميلي ميديسن، يناسبك الباطن العام مثلا، جراحة أو باطنة. يعني لازم تقرر بدري هل أنت يعني تحب الأشياء الجراحية أو الأشياء الباطنية اللي يندرج تحتها أشياء أخرى. كبار أم أطفال، تحب تتعامل مع الأطفال كمرضى ولا ما تحب تتعامل؟ أكاديمي ولا عام، تحب تكون في الجامعة تروح أشياء أكاديمية، ولا تكون كلينيشن أكثر في هذا في وزارة الصحة، في المستشفيات التخصصية، في المستشفيات الخاصة. هذه قرارات مهمة لازم تفكر فيها. لكن أيضا في إشكالية في أنك تكون جنراليست عام، وفي إشكالية في أنك تكون سبيشاليست. فأنت لما تكون سبيشاليست حقيقة بتركز تركيز شديد على أشياء معينة. الآن في عصر الإيفيدنس بيس ميديسن تجد نفسك أنك محصور جدا جدا في منطقة ضيقة، لدرجة أنك قد تصل لهذا الشيء أنك أنت you know everything about nothing. يقول لك أنا متخصص فقط في الفيروس الفلاني وفي الإبيديميولوجي حقه، وهذا موجود في الغرب. you know everything about nothing. بالعكس الجنراليست من كثر حجم المعلومات الآن صار الإنسان تقريبا he knows nothing about everything. إذا تحب الأناتومي يناسبك السيرجري، الراديولوجي مثلا. تحب الفسيولوجي يناسبك مثلا الميديسن. تحب مثلا الميكروبيولوجي يناسبك الانفكشوس ديزيزز. في يعني كذا أشياء تؤدي إلى أشياء. هذه كلها مدروسة وموجودة عندكم في المذكرات وفي الكتب اللي هنصحكم فيها في الأخير. في أشياء عاد more objective. يعني معظم الطلاب والطالبات يجوا يقولوا يا دكتور والله إحنا ما عارفين إيش نبغى. هذا common question. في طرق تساعدك، في تحاليل نفسية. هذا مثلا نوع من أنواع التحاليل النفسية اللي يقول لك إنك أنت من نوع الإكستروفيرتد ولا إنتروفيرتد. هل أنت من نوع السنسينج ولا intuition thinking feeling. أنا ما هدخل في التفاصيل، ممكن نتكلم عنها بالتفصيل في الوركشوب. لكن مثلا إذا لقيت نفسك إنك ما لقيت لي بوينتر يا أخي، ما لقيت بوينتر، معقول كل هذا الصار ما في بوينتر؟ طيب إذا كنت أنت مثلا judgmental، خلينا نستخدم هذا مثلا judging وintroverted يناسبك كذا. إذا كنت مثلا extroverted وperceptive يناسبك كذا. يعني تحلل شخصيتك وتشوف إيش يناسبك. لكن الأفضل منها الحقيقة بعض الأشياء الأخرى. هذا مثلا شيء اسمه الشيء اسمه strong vocational interest inventory. هذه مرة مهم وموجود على ويب سايت هوريكم هي الآن. هذا نموذج من نماذج هذه الأسئلة. فمثلا يسألوك أسئلة طويلة وتجاوب. الشيء اللي يو لايك تحط عليه زائد، والشيء اللي تعتقد انك قوي فيه تحط عليه زائد، وتفضل تجاوب الأسئلة بالشكل هذا. مثلا you like to deal with major illnesses, treat infectious diseases, deal with complex problems إلى آخره. فتجاوب الأسئلة هذه زائد، يعني 0 زائد 0 زائد 0 زائد. بعدين تشوف الأشياء اللي انت حطيت عليها زائد وفي اللايك وفي السترينث هذه تكون بالنسبة لك high priority. الأشياء اللي انت حطيت عليها you like it but you're not strong in it تكون priority, acceptable, rejection. هنناقشها بالتفصيل في الوركشوب. بعدين تشوف التخصصات وتشوف الفيتشرز الموجودة في كل تخصص، وبعدين يبلغ it in هنا. مثلا هذا الفيتشر هل هي موجودة في التخصص؟ انت ايش كان جوابك؟ هل هي priority ولا not priority؟ تجمع الدرجات كلها، وفي الأخير
تصل إلى إنه درجة. فمثلا هذا الإنسان أعلى درجة طلعت عنده مثلا 4 في الانترنال ميديسن، إذن هو يعني حيختار انترنال ميديسن. ما هو بالضرورة إنه هذه هي الجواب النهائي، لكن هذه تديك فرصة إنك أنت تقيم نفسك، تفكر في تجربتك، وتديك فرصة إنك أنت تأخذ حاجة أوبجكتيف. وفي أشياء أخرى كثيرة، يعني مثلا هذا 3 hour كورس موجود في 123 جامعة أمريكية، تجلس 3 ساعات تحلل نفسك وتشوف إيش الطريقة المناسبة. هذه الويب سايت مثلا موجودة عندكم في الأوراق كلها، فيها برضو كويشنير تقدر تجاوبوا، وهذه نفس الشيء. هذه مثلا أمثلة كلها موجودة عندكم في الأوراق، ممكن تجربوها، it's a very interesting يعني experience. إذا لازم تعرف نفسك، مهم جدا إنك تكون عارف أنت إيش تبغى وإيش هدفك في الحياة. بعد ما تقوم ذاتك تنتقل إلى اختيار مبدئي. غالبا بعد ما تسوي هذا الشيء تقول والله أنا شكلي كذا ميديسن، شكلي ميديسن. طيب الآن تبدأ إيش؟ تجمع معلومات. طيب كيف تجمع المعلومات؟ يعني في أكثر من طريقة. أفضل طريقة أنك تجرب، سوي روتيشن، جرب، سوي إلكتيف، سوي روتيشن، يعني try it in the real life. اسأل الناس، اسأل تبغى أوبثالمولوجي، روح يجلس مع أوبثالمولوجي، اسألهم، اقرأ في التخصص وعن التخصص. امسك لك مجلة، مثلا أنت تبغى تفكر في الENT، شوف لك مثلا سعودي جورنال اوف ENT ولا أمريكان جورنال اوف ENT، واقرأ، شوف هل تجد نفسك انك انت فعلا متحمس، هل تجد نفسك انك راغب في الشيء هذا ولا لا. شوف كيف شوف لك واحد ENT، شوف كيف طريقة حياته، كم دوامهم، يجوا الساعة 10:30 مثلا ولا يجوا الساعة 6، يخرجوا الساعة كم، شوف طبيعة حياتهم. اسأل عن سوق العمل، روح مثلا الهيئة السعودية، روح لأي مكان واسأل كيف الوظائف في الENT. لو قال لك والله جدة ساتوريتد خلاص مرة، انت اوريدي عارف انك بتجلس في جدة، قد يكون هذا ما هو التخصص المناسب لك. فأشياء بسيطة لكن الواحد لازم يمشي فيها سيستماتيكلي. اسأل عن المميزات المالية، طبعا معظم الناس ما هيجاوبوك الجواب هذا، لكن اسأل يعني برضو، شوف قوة البرنامج، اسأل البرامج، هل هذا البرنامج في التخصص اللي أنا أبغاه في المدينة اللي أنا أبغاها قوي ولا غير قوي. وزي ما قلت لكم من كذا، فكر في اللونج تيرم وليس في الشورت تيرم. لما تقابل أحد، يعني مثلا أنا التقيت بالدكتور صندوقجي مثلا، أبغى أسأله عن تخصصه، تذكروا هذه السبع أسئلة. أولا، ليش اخترت هذا التخصص؟ ليش اخترت أورثوبيديك؟ ليش اخترت ENT؟ ليش اخترت أوبثالمولوجي؟ ولا تخلي يقول لك يجاوبك إجابات زي والله رغبة شخصية، ولا أنا كذا ميولي. لا، ما في ميولي. كيف؟ إيش عرفك إنه هذه ميولك؟ كيف عرفت إنه هذه رغبتك؟ إيش اللي تحبه في هذا التخصص؟ هيسوي لك هو دعاية لهذا التخصص، زي الأخوان اللي هيكلموكم الآن هيحاولوا يسووا لكم دعاية في تخصصاتهم. فأنتوا دائما اسألوهم إيش تحبوا في تخصصكم وإيش تكرهوا في تخصصكم. فمعظم الناس اللي هم very passionate about تخصصهم يقول لك ما في شيء والله، لا، يقول لا، لازم في شيء، لازم في شيء ما تحبه في تخصصك. اسألوا كيف جدولك اليومي، ساعة كم تروح الدوام، كم مرة ينادوك في الليل، كيف المناوبات. أسئلة تفصيلية. معظم الناس يسألوا أسئلة غير تفصيلية. طيب أنا لو بدي أدخل التخصص هذا، إيش تتوقع المهارات اللي أحتاجها؟ هل لازم أكون شاطر في الديني سكيلد؟ هل لازم أكون أنا أناليتيك في طريقة تفكيري؟ هل لازم أكون أنا اجتماعي؟ هل لازم أكون أنا... اسألوا هل أنت نادم على اختيار التخصص. وإذا قال لك لا، يعني حاول شوية تأكد إنه لا، وإذا قال لك إيوه قول له ليش إيوه. إذا اقتنعت إن أنت طلعت منه كل المعلومات اللي تحتاجها، إذا اسأله بعدين قول له إذا إيش تنصحني أنا الأشياء اللي أسويها عشان أقدر أكون عندي قبول مثلا في الأورثوبيديك أو غيره. هذه الأسئلة كلها موجودة عندكم، طبعا هذه كومن سنس، ما هي يعني حاجة مخترعة. في أمريكا في حقيقة كثير من المعلومات، ما تحتاج تروح تدور كثير، في يعني لستة هائلة من الجمعيات والمؤسسات والويب سايتس والكتب والأشياء اللي هي ترشدك في كل تخصص بالذات، إيش المميزات وإيش عيوبه، كم دخله، إيش مشكلاته، كيف الفرص الوظيفية إلى آخره. إذا لازم يكون عندك نظرة عامة، لازم تحاول تجمع أي معلومة تستطيع عن التخصص، لأنه قد يكون معلومة واحدة تصرف نظرك أو تصرف فكرك عن هذا التخصص. إذا أنا قومت نفسي، جمعت أكبر قدر ممكن من المعلومات، سألت الناس، يبقى الآن أقوم الخيارات. فأفضل طريقة لتقويم الخيارات إني أنا أجي أشوف، طيب أنا أخذ نقطة المناوبات، هذا العنصر كم أهميته بالنسبة لي؟ في ناس ما عندهم ما يقوموا في الليل، بالعكس يعتبروها هذه من يعني الأشياء اللي تبقيهم في حالة حماس ونشاط. وفي إنسان ما يقدر يقوم في الليل، ما يستطيع. فإذا هذا اللي هو ما يقدر يقوم في الليل يحط الأهمية هنا 10، إنه أهم شيء عندي المناوبات.
طيب نمسكهم واحدة واحدة. الباطنة كيف مناوباتها؟ 10، إذا 10 في 10 هذا 20، وهكذا. يعني بغض النظر عن كيف الطريقة أنت تفكر العنصر هذا إيش أهميته لك، وفي التخصص هذا قديش وزنه. هذه هنناقشها أيضا في الوركشوب. عرفت نفسي، جمعت معلومات، قومت الخيارات. بعد هذا كله هتكون في باك اند فور، رايح وجاي. أقوم الخيارات، أغير اختياري، أجمع معلومات زيادة، أقوم اختيارات، أقابل واحد، أبغى أسوي موعد مع دكتور، أقابله، أسوي إلكتيف. هتفضل ماشي في هذا الطريق يعني رايح جاي إلين يصير عندك اختيار. مجرد ما تختار بعد بأسبوع هيحصل لك قلق، هذا طبيعي. طب بالله يعني هتلاقي الواحد يقول لك إيش قررت؟ تقول له أبغى باطنة. يا أخي كيف ما أنت شايف فلان كتبهم كبيرة، اختباراتهم صعبة، 4 سنوات، تبدأ يجيك تردد وقلق. إذا وصلت مرحلة القلق هذا، أفضل طريقة أنك ترجع مرة ثانية، تعيد من الأول، ترجع تقوم ذاتك مرة ثانية. طب أنا ليش اخترت الباطن؟ اخترت الباطن لأنه مناوباتها كذا، ولأنه في احتكاك بالمرضى، ولأنه دخلها كذا، ولأنه ترجع مرة ثانية ترسخ في نفسك المعاني اللي أنت خلتك تختار هذا التخصص. ومن أهم النقاط طبعا اللي بعد كذا اللي هي الاستخارة. الاستخارة تيجي بعد ما أنت تكون إلى حد ما قررت أو عزمت على الأمر. ما يجي الواحد يستخير يعني هنا وهنا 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 وهنا، وكل محل يستخير يصير في نوع من يعني الخربطة. بعد ما أنت تعزم وتسوي كل جهودك في اختيار القرار، تأتي الاستخارة. الاستخارة لماذا؟ طبعا معروف، لأنه أنت المعلومات اللي عندك قاصرة مهما كان، لو قابلت كل الناس، لو عملت كل شيء، المعلومات عندك قاصرة، في كمية كبيرة من المعلومات أنت مخفية عنك. كيف؟ طبعا زي ما أنتم عارفين الحديث الاستخارة المعروف اللي كلكم أنا متأكد تستخدموه في هذا القرار وفي القرارات الأخرى. إذا القرار الحقيقة أساسياته قائمة على 4 عناصر في وجهة نظري: تقويم ذاتك أو تقييم ذاتك، تجمع أكبر قدر من المعلومات، تستشير وتستخير. 4 أساسيات لصناعة هذا القرار، ويعني هي أي قرار آخر بهذا المعنى. طيب إذا وصلنا للقرار النهائي. أنا باقي لي فقط 5 دقائق الآن. بالنسبة للطالبات طلب مني أني أتكلم عن اختيار التخصص والطالبات. أنا يعني أتمنى أنكم تفكروا في طريقة يعني وسطية. أنا أشوف من الأخوات أنهم يفكروا معظمهم بطريقتين: إما طريقة مفرطة في الإيجابية، طيب إنه ما في فرق بين الطالب والطالبة، وإنه الطالبة قضية إن هي طالبة ما يؤثر إطلاقا على قرارها ولا يؤثر إطلاقا على اختيار التخصص. وفي ناس يفكروا بالطريقة المناقضة، إنه أنا والله أنا طالبة، إذا أنا ما يناسبني الجراحة، ما يناسبني كذا، يأخذ الطريق الآخر. أنا بدي يكون نظرتكم نظرة واقعية. بلا شك في تخصصات أنسب للمرأة من تخصصات أخرى، وهذا كلام مو يعني في مجتمعنا فقط، في كل المجتمعات. شوف مثلا إلى الآن، هذه إحصائية قريبة يعني في 2004، إلى الآن عدد النساء في بصفة عامة في الجانب الطبي ما زال قليل بالمقارنة بعددهم. ولكن أوريكم هنا مثلا في بعض التخصصات مختلفة. يعني مثلا في البيدياتريكس، في البابليك هيلث، في الفاميلي ميديسين، فيزيكال ميديسين، تلاقي أشياء much more female residents and consultants compared to surgery, orthopedic surgery, radiology, emergency medicine. هذا كلام في أمريكا حديثا. فإذا ما في داعي أن إحنا نكابر ونقول إنه ما يفرق وأنه أنا التخصصات كلها مفتوحة لي. لكن بالمقابل أيضا لا الواحد كمان يتطرف ويقول إنه لا، إنه والله عشاني أنا طالبة إذا أنا ما يناسبني كذا. لا، يناسب بحسب العوامل الأخرى. هو عامل من ضمن العوامل، ليس هو العامل الأساسي ولا هو عامل فرعي. إذن ينطبق على الطالبات كل ما ينطبق على الطلاب ما ذكرنا. طبيعة التخصص بلا شك، الجراحة مثلا، الإسعاف، تخصصات صعبة. قضية العمل في أقسام معظم الرجال، هذه قضية مهمة، وإحنا ممكن ما نقدر قيمتها. إنه تكون طبيبة موجودة في قسم في 40 طبيب وهي الطبيبة الوحيدة، لا شك إنه هذا في تحدي كبير جدا في التعامل، في التفاهم، في العلاقة بالزملاء إلى آخره. ساعات العمل أساسية جدا بالنسبة للمرأة. قضايا الزواج، الحمل، رعاية الأسرة، المجتمع، يعني هذه قضايا كلها ما يمكن إغفالها، قضايا أساسية جدا في اختيار التخصص. طيب متى اختار تخصصي؟ هذه الدراسة عملت في أمريكا، موجودة في واحدة من الكتب أوريكم هي. 30% يعتقد أنه قبل ما يدخل الكلية أصلا هو عارف التخصص. يقول لك أنا أصلا عارف أني هدخل مثلا جراحة. في 30% يختاروا في ال3 سنين الأولى، وبعدين معظمهم يقرروا بعد ذلك. لكن معظم الناس اللي قرروا قبل دخول الكلية يغيروا رأيهم أثناء الكلية.
فإذا ما الهدف أنك لا تستعجل في القرار. ما في مانع أن يكون عندك قرار، لكن ما في داعي أنك أنت تلتزم به أو تجعله نهاية. فبالتالي اتخاذ القرار لابد يكون عملية متواصلة، تبدأ من قبل دخولك الكلية وتنتهي بيوم تقديمك لأوراقك. هي عملية متواصلة زي ما بدي أقول مؤشر الأسهم، لأن الأسهم ما سمعت كويس. أشياء تطلع وأشياء تنزل. باطنة، جربت الباطنة ما عجبتني نزلتها، طلعت الجراحة، جربت الجراحة عجبتني بس الأورثو يمكن عجبتني أكثر، وهكذا تفضل في عملية متواصلة حتى تصل تقيم نفسك، تجمع معلومات، تجرب تخصصات، تلاحظ المتغيرات اللي حولك. تلاقي واحد متخرج مثلا أوبثالمولوجي ما لقى وظيفة، تقول لا إذا كذا أنا ما بدي، أنا بدي أغير، وتجعلها تجربة ممتعة ومثيرة لك دائما. نقطة مهمة جدا، لا يوجد تخصص مثالي، ما في تخصص مثالي، كل التخصص فيه مميزات وفيه عيوب. وبالتالي إذا كان بعد سنتين في الريزيدنسي، 3 سنوات 4 سنوات، بعد ما تخرجت، بعد ما صرت أستاذ مشارك، اكتشفت أنه تخصصك خطأ أو أنك ما تحب هذا التخصص، إذا كان بدري حاول تغير. يعني أنت دوبك لسه 2-3 في بداية البروجرام، لسه في السنة الأولى، غير. ما في داعي أنك تستمر في شيء أنت اقتنعت 100% أنه غير مناسب لك. إذا كان متأخر حسب الحالة ممكن تتحمل التخصص العام وتروح تخصص فرعي. يعني مثلا واحد دخل باطنة اكتشف انه ما يحب الاشياء النظريه، يبغى اشياء يدويه. ممكن واحد يدخل مثلا جهاز هضمي، يدخل قلب فيها اشياء يدويه، يعني يحاول يعدل في التخصص الدقيق. ممكن يحول عاد خلاص يخلي الطب كله حاجه كذا ثانويه، يهتم باشياء اخرى، الاداره، التعليم الطبي، الابحاث، ويترك الجانب الكلينيكي شويه، يتاقلم، يقول بس توكلنا على الله خلاص انا هحاول احبها. أو إنه يحاول يغير نفسه، إنه هذا التخصص غير مناسب لي، لكن أنا أحاول أغير ميولي لكي يتوافق مع هذا التخصص. إذا كنت في تخصص لا تشعر أنك راضي عنه، حاول أنك ترضى عنه. الرضا والحب والرغبة هي أسماء وأفعال. ممكن أرضى عن تخصصي، أحب تخصصي، أتحمس لتخصصي. آخر شيء، في كثير من الكتب وضعت لكم أسماءها، يعني أنا ما هاخذ 10% على كل كتاب طبعا، فيعني كلها كتب جيدة. اللي أنصح فيه جدا هو هذا، هو the best book. هذه شوفوها في عندكم في السلايدز، يعني فيها شوية نكتة. على أي حال في الختام، فعلا اختيار صعب، فعلا قرار مصيري، ما هو قرار سهل أبدا، ما في تخصص مثالي. أو أهم نقطة أنك تعرف أنت إيش تبغى، تجمع معلومات، تستشير وتستخير، أنت الذي تصنع القرار ولا التردد، ومهما كان اختيارك كن إيجابيا. شكرا جزيلا.